زي مشاهدي قناة شمس العالم الذهبية، لو عايز دواء طارد للبلغم ومذيب للبلغم كمان، ومهدئ للكحة والسعال، وكمان بيلطف من التهابات الحلق ومزيل للاحتقان، هنقول لك توسوكان شراب بطعم الخوخ والكراميل، كمان طعم جذاب للأطفال بداية من 6 أو 8 سنوات والكبار. لكن الحوار النهاردة، هل توسوكان دخل جدول أو بيؤدي للإدمان؟ طبعا أقول لك بالطبع لا، لكن هو بينقص لنتيجة سوء استخدامه من بعض الشباب أو بعض الرجال بيستخدموا توسوكان لأغراض تانية. لكن النهاردة في رحلتنا مع توسوكان شراب اللي فيه 4 مواد فعالة مميزة جدا، أبو 9 جنيهات ونصف، اللي بطعم الخوخ والكراميل، بنقول لك بالعربي والإنجليزي توسوكان. الناس اللي بتقول عليه أبو رئة، الراجل أبو رئة، وبيكتبوه طبعا أطباء كتير جدا، حتى أطباء القلب والاوعيه الدمويه، ناس كتير بتكتبه لان هو في درجه امان وفعال. لكن موانع استخدام، هنتكلم عن كل ما يخص توسوكان اللي بيهدي السعال وطارد للبلغم، وكمان بيتلطف او بيخفف من التهابات الحلق وبيزيل الاحتقان. اهم حاجه فيه ان طعمه بطعم الخوخ والكراميل. سعره 9 جنيهات ونصف. النهارده في رحلتنا مع توسوكان عندنا 4 مواد فعاله، منها ماده طبعا بتذيب البلغم، بتعالج اللزوجه، وعندنا ماده اخرى مضاده للهستامين، وعندنا ماده فعاله بتوسع القصبات الهوائيه، بتوسع الشعب الهوائيه، وعندنا ماده بتقلل من السعال وبتخفف الكحه. مجموعه متكامله متجانسه مع توسوكان شراب ابو 9 جنيهات. بعد الفصل هنعرف اكتر ما بين دواعي الاستخدام ومنع الاستخدام والاثار الجانبيه بعد الفصل على قناه شمس العالم الذهبيه بالعربي وبالانجليزي. معانا توسوكان ابو 9 جنيهات بطعم الخوخ والكراميل. رجعنا لكم اعزائي مشاهدي قناه شمس العالم الذهبيه مع توسوكان شراب. توسوكان شراب هل له اعراض جانبيه؟ من الاعراض الجانبيه لتوسوكان ممكن يؤدي الى الشعور بالدوخه، وممكن يؤدي الى النعاس. ومن هذا المنطلق بنقول الناس اللي هتركب، اللي بيسوق عربيه، يفضل عدم استخدامه. كمان من اعراضه الجانبيه الغثيان، وممكن يؤدي الى بعض الاضطرابات في الجهاز الهضمي. كمان ممكن يؤدي الى الصداع والطفح الجلدي الخفيف وسرعه ضربات القلب. هل في موانع استخدام؟ اعزائي مشاهدي قناه شمس العالم الذهبيه، اتعودنا من موانع الاستخدام. اهم حاجه الناس اللي عندها حساسيه من مكونات الدواء بيمنع استخدامه طبعا. كمان عندنا الناس اللي بتعاني من طبعا اضطرابات في ضربات القلب وارتفاع ضغط الدم، والناس اللي عندهم الشريان التاجي الحاد بيفضل عدم استخدام توسوكان. انا اتعمدت اخلي لكم صوره توسوكان كده موجوده، بلاش صورتي انا، لكن حبيت اوريكم توسوكان رجع تاني للاسواق، سعره 9 جنيهات ونص. اعزائي مشاهدي قناه شمس العالم الذهبيه، تابعونا بعد الفاصل هنعرف اكتر عن توسوكان. رجعنا لكم اعزائي مشاهدي قناه شمس العالم الذهبيه مع توسوكان. توسوكان شراب طبعا طارد للبلغم، وطبعا مهدي للسعال، واحد من الادويه اللي بيلطف من التهاب الحلق. كمان مزيل الاحتقان بطعم الخوخ والكراميل. كمان سعره 9 جنيهات. طبعا مهم جدا منع استخدامه، والحوامل من المرضعات تفضل عدم استخدامه. هل دواء توسوكان للاطفال؟ الناس اللي بتسال، توسوكان بيستخدم طبعا لعلاج تخفيف الكحة لدى الأطفال، ولكن يفضل طبعا من عمر 8 سنوات أو 7 سنوات، وما ينفعش استخدامه لصغيرين. ناس كتير بتتكلم عن توسوكان والإدمان. طبعا توسوكان بيحتوي على مادة مهمة جدا، ديكسترو ميثورفان، وهي مادة طبعا مهدئة للكحة، وهي من المواد اللي بيتم إساءة استعمالها زي ما قلنا لحضراتكم لما لها من تغيرات في المزاج مما يسبب الادمان. نقول انه بيسبب ادمان، وكان ناقص طبعا في السوق في الفتره اللي فاتت دي. طبعا توسوكان، مكونات توسوكان حاجات كتيره جدا. تابعونا بعد الفاصل في رحله علميه مع توسوكان شراب بطعم الكراميل والخوخ ابو 9 جنيهات. رجعنا لكم اعزائي مشاهدي قناه شمس العالم الذهبيه مع قصه توسوكان. هل بيؤدي للادمان؟ مهم جدا زي ما قلنا لحضراتكم، هو بيؤدي طبعا للادمان وبيسيء استخدامه، لكن هو علاج فعال للكحه وطرد البلغم، مهدد سعال، وبيعالج التهابات الحلق. لو هنا نتكلم عن تركيبه توسوكان شراب اعزائي مشاهدي قناه شمس العالم الذهبيه، عندنا الماده الفعاله الاولى هي
فينيزين. والجوفينيزين طبعا هو بتكون ماده فعاله موجوده في التوسكان، بتكون طارده للبلغم، وهذه الماده بتعمل طبعا على تقليل لزوجه البلغم وبيسهل طرده خارج الجهاز التنفسي. كمان بيمنع تراكم البلغم اللي بيكون مسبب طبعا لنمو البكتيريا، وبيخفف من احتقان الصدر والحلق. تابعونا بعد الفاصل هنتكلم كتير. رجعنا لكم اعزائي مشاهدي قناه شمس العالم الذهبيه. من مكونات طبعا تركيبه توسكان زي ما قلنا لحضراتكم الجيفونيزين طبعا، ودي بتذيب البلغم وترضى البلغم. كمان عندنا الإفيدرين هيدروكرايد احد المكونات لتوسكان، وهذه الماده بتكون منبهه للجهاز العصبي المركزي لانها بتساعد في تخفيف المشاكل الخاصه بالجهاز التنفسي. كمان بتكون موسعه للشعب الهوائيه، وبتخفف كمان من احتقان الانف وبتعمل كمزيل للاحتقان. وكمان هذا الدواء بطعم الكراميل والخوخ. كمان عندنا الديفينهيدرامين هيدروكرايد. طبعا هذه الماده هي مضاده للحساسيه او مضاده للهستامين، بيكون لها تاثير مهدئ بيعمل على تخفيف طبعا اعراض الحساسيه ونزلات البرد زي طفح الجلد والحكه وادماع العين وحكه العين والانف والحلق والسعال. وكمان بتعالج سيلان الانف والعطس. كمان عندنا الديكسترومينورفان اعزائي مشاهدي قناه شمس العالم الذهبيه. ده بيكون دواء مهدئ طبعا للسعال، بيأثر طبعا على بعض الاشعارات في الدماغ واللي بتؤدي الى رد حدوث السعال او منع السعال. زي ما قلنا لحضراتكم من اهم دواء استخدام توسكان شراب اللي بطعم الخوخ والكراميل. طبعا هذا الدواء بيحل طبعا مشاكل السعال وبيطرد البلغم وبيعالج ضيق التنفس وضيق الشعب الهوائيه واعراض نزلات البرد. طبعا زي ما قلنا لحضراتكم توسكان للكحه وطرد البلغم وموسع القصبات الهوائيه. والجرعه وطريقه الاستخدام مهم جدا اعزائي مشاهدي قناه شمس العالم الذهبيه، طبعا اللي بيحددها الطبيب او الصيدلي. طبعا الجرعه الاعتياديه طبعا بتكون للاطفال اكبر من 6 سنوات نصف معلقه من مرتين الى 3 مرات. طبعا البالغين معلقه او معلقتين من مرتين الى 3 مرات. اعزائي مشاهدي قناه شمس العالم الذهبيه، كنا في رحله مع توسكان شراب. هنتكلم عن بديل توسكان في اوبليكس وفي الفيولين طبعا شراب، وفي اسبان شراب ممكن طبعا بدائل ليه. هي في اضرار لتوسكان هنعرفها بعد الفاصل. هل توسكان جدول؟ لا، هو توسكان مش جدول، لكن من الادويه اللي بتسبب الادمان عند اساءه استخدامها. ومن هذا المنطلق طبعا حد يقول لي هو مخدر، هو دواء طبعا مهدئ للكحه، ولكن بيسبب نوع من التعود عليه، وبنشوف الشباب بيدمنوه طبعا نتيجه لوجود بعض المواد اللي بتعمل على تهدئه الكحه بالتاثير على بعض مراكز المخ، مما يسبب طبعا بعض التغيرات في المزاج والشعور بالدوار والنعاس. هل طبعا توسكان بيسبب نعاس؟ بالاجابه بتكون نعم، لانه بيسبب شعور بالنعاس والخمول لدى الناس اللي بتستخدمه. مهم جدا اعزائي مشاهدي قناه شمس العالم الذهبيه، الناس اللي بتسوق عربيه، الناس اللي بتطلب اعمال مذاكره، الناس اللي بتطلب مهم جدا على قناه شمس العالم الذهبيه. يمكن انا حبيت ادي صوره توسكان هي اللي بتصدر عنا في جدول توسكان بالعربي والانجليزي. حابين ندي رحله علميه طبعا حول الدواء بالطول والعرض توسكان بالعربي والانجليزي. توسكان واحد من الادويه المميزه اللي بيتم طبعا استخدامها تحت اشراف الطبيب. هي واحده من الادويه اللي بتكون مهدئه للسعال، بتعالج التهاب الحلق، كمان مزيله للاحتقان، كمان موسعه للشعب الهوائيه والقصبات الهوائيه. 4 مواد مميزه جدا قلنا عليهم، فيهم ماده بتسبب التعود والادمان، لكن سوء الاستخدام طبعا بيؤدي الى الكثير من الاعراض الجانبيه اعزائي مشاهدي قناه شمس العالم الذهبيه. لكن النهارده بنقول لك توسكان رجع الاسواق بشكل جديد، نفس السعر 9 جنيهات ونص. طبعا توسكان واحد من الادويه المميزه جدا من موانع الاستخدام الحوامل والمرضعات، الناس اللي بتعاني من اضطرابات في الكبد، الناس اللي عندهم شريان تاجي، الناس اللي عندهم اضطرابات في القلب، اللي عندهم مرض ضغط مرتفع. طبعا هذا الدواء بيتم استخدامه تحت اشراف الطبيب. تابعونا على قناه شمس العالم الذهبيه في برنامج روشيتا، الحياه افضل ليكوا ليا ورب انزع كل الامراض. كنا في رحله مميزه مع توسكان ابو 9 جنيهات ونص بطعم الخوخ والكراميل، طعم جذاب لكن بيتم استخدامه للاطفال اكبر من 8 سنوات، ما ينفعش استخدامه للاطفال اقل من 8 سنوات، اللي لقب طبعا توسكان ابو رئه، ويا رب انزع كل الامراض.